الله. مساء الخير. اهلين، مساء النور. اهلين يا عمو. شو يا ابي؟ شو قصة الجريدة قايمة القيامة بالحارة؟ حط من ايدك الجريدة اللي روح التهي بمشاكلك وعصبانك، ايه احسن لك. دري؟ هلا انت هذا اللي هامك بس دري؟ يعني دري. قولي.